स्टार्ट करो। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم यहाँ से पढ़ें। यहाँ से यहाँ से फंतकमना। एक सेकंड فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي هي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه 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 وما كانوا وما يعرشون كانوا يعرشون. وما كانوا يعرشون وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم كانوا يا موسى قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم قوم تجهلون تجهلون. قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون قال غير الله أبغي أبغيكم إلها وهو إله وهو فضلكم على العالمين आगे पढ़। إذ أنجيناكم من من آل आली من آل فرعون يسوء يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات أربعين ميقات ربه ميقات ربه أربعين 40 ليلة. 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون هارون اخلفني اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين ولما جاء موسى لميقاتنا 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 وكلمه ربه قال ربي أرني
ها. انظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه استقر مكانه. استقر مكانه فسوف تراني. فلما أفاق قال تعالني. قال قال. قال قال سبحانك. इधर हो जा बेटा थोड़ा सा. सर एक सेकंड. ابتدت وأنا إليك وأنا أول المؤمنين. أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. قال يا موسى إني استفيتك إني على الناس اصطفيتك إن استفيتك اصطفيتك استفيتك على الناس برسالتي وبكلامي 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 فخذ ما آتيتك وكن من شاكرين الشاكرين. شاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. وكتبنا شيء فخذها وكتبنا له في الألواح وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة. जो पानी की बोतल पकड़ा दो. موعظة. सर एक सेकंड दे दोगी आप. जी मैं जी। इजादा हूँ. सर एक सेकंड दे दोगी. इस टाइम पे वो पानी की बोतल पकड़ा दो. क्या हो गया? मुझसे पानी की टाइम पे याद हो गया आपको पानी. जज सीधे होके पढ़ो बैठ के. वकतबना से पढ़ें। सर एक. जी सर. وكتبنا وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة. بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأوريك سأريكم سأوريكم دار سأريكم سأوريكم नहीं हमजा को मत खींचिए। سأريكم سأريكم دار الفاسقين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. पढ़ें यहाँ से। سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في يتكبرون يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آيات لا آية آيات لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء ولقاء الآخرة هبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا حليهم حليهم عجلا حسدا له هو خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين ولما ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. पढ़ें। سقط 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 في أيديهم في أيديهم أن ورأوا الع... ورأوا أنهم ورأوا أن أنهم قد ورأوا أنهم قد ضلوا كانوا قالوا नहीं قالوا قاف मोटा पढ़ते हैं قالوا قالوا لئن لئن لم يرحمنا. لم يرسل हम्म हम सूर्य ऐसा करके पढ़ोगी ओहो पढ़ो पढ़ो सही पढ़ो अपना छोड़ो ऐसा करके पढ़ोगी आप जी जी हाँ لئن खुदा لम यार तुम सही पढ़ो ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه
قال ابن إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. पढ़ें। ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا آسفا قال آسفا آسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أأجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن إن قوم استضعفوني وكانوا يقتلونني فلا تشمت بي بالأعداء الأعداء بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا برحمتك وأنت أرحم الراحمين. أرحم الراحمين. الرح- أرحم أرحم الراحمين. جی راحمين. جی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. यहाँ के ऊपर करो आपको अच्छा लगता है ना. قال يا موسى लेकिन पाँव पीछे إني करो आपको اصطفيتك अच्छा على लगता है. الناس दो برسالاتي मिनट में नीचे हाँ फिर وبكلامي इसने आटा فخذ फुटू ما साथ में रहता. آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم
وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. जी। उसी का दर्द जान खुद कर वो वाला कपड़ा है यार अपनी आंखों के ओए आंखों के अंदर दूध जी सब पढ़ें सूरत तीन। والتين والزيتون وطور سينين الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين فلما إلا رد الذين فلما إلا ها الذين إلا لمن إلا الشر الذين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فلما فما يكذبوك. فما يكذبك بعد بالدين आगे أليس الله أليس الله بأحكم الحاكمين. بأحكم الحاكمين سورة سر العلق. سر سورة العلق पढ़ें बिस्मिल्लाह سورة العلق اقرأ بسم باسم الله الرحمن الرحيم اقرأ. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى أبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أرأيت أو إن كان أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينتهي لنشرا بالناسية ناسية كاذبة خاطية فليدع نادية سندع الزبانية. سندع الزبانية लास्ट आया कल्ला। كلا لا تطعه واسجد واقترب سر जी सूरत القدर إن أنزلنا। سر जी I जी। think it's for today. या today I will finish it. Just read Please. Bismillah सूरत القدر. قدر. Order. जी हाँ بسم الله الرحمن الرحيم إن أنزلنا. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر These are I think it's enough for today. सूरत البينة Sir, मैंने कहा था it's enough for today. आपने कहा था। जी सर हम कल दुआ सुना दूंगा आपको अच्छा सर ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू